أنا تسألني تقولي مي، لا شنو أفضل سنة عدت عليك في حياتك؟ والله حبيبتي أنا عندي كل سنوات عمري كانت جميلة وحلوة، خصوصا قبل وفاة أمي. بعد وفاة أمي صارت الدنيا ما تفرق معي، عرف استمتع في الحياة والأيام تعدي عادي، وعرف شلون أونس نفسي، بس مو سعيدة مهما حصلت من إنجازات أو حققت نجاح أو حققت أو خذيت فلوس أو هذا، ما في شيء يفرق عندي. كل سنوات عمري قبل وفاة أمي ب 2009